السلام عليكم البنات، كي راكم؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير على خير ان شاء الله. اليوم بغيت ندير معكم الحلوة بفواكه الجافه، كتجي لي زوينة وهشيشه. المهم نبدا مع المقادير. هنا درت 50 غرام ديال السكر glacé ما طحنته. درت هنا 50 غرام ديال الزنجلان، 50 غرام زنجلان، 50 غرام ديال الزبيب، 50 غرام ديال اللوز طحنته. خصو يكون هكا، ما يكونش مطحون بزاف، ما يكونش كبير. درت 50 غرام ديال الكركاع عاوتاني بحال هكا خصو يكون، وواحد الخميره ديال 10 غرام خميره الحلوى، الكاس ديال الزيت يكون ناقص شوية ما عامرش بزاف. درت هنا 4 ديال المعالق ديال المزهر، ماء الزهر. درت شوية ديال الملحة. درت واحد المعلقة صغيرة ديال القرفه. دابا نخلطوا هذا الشيء. الطحين على حسب الخليط، على ما يجمع لينا، لان ما نقدروش نعرفوا شحال، غير خصنا لما يتجمع لينا نيشان هو هذاك، يكون قاصحة ما تكون جارية. هي جبت فاش غنخلط، نديرو الزبدة الاول والسكر glacé. هي نخلطوها مع السكر glacé. نخلطها شوية بهادي على ما من بعد نديرها باليد. الزبدة تكون ما تكونش في الثلاجة، الا كانت في الثلاجة حيدوها قبل باش تذوب شوية، تسهل عليكم الخدمة. نخدموها مزيان، نزيدو في هذيك الزيت نخدموها معاها. نزيد معها الخليط كلشي. نديرو الزبيب، نديرو ديك الملحة، نديرو ديك المعلقة ديال القرفه، نخلطو عاد نزيدو داك المزهر، نخلطوه مزيان. ملي كنديرو فيه داك الخليط كلشي ديال الكركاع واللوز والجنجلان، الزبدة كتخدم مزيان. نديرو ديك الخميره، ونخلطو، نبقاو نزيدو شوية بشوية الطحين. مازال خصها شويه. نبقاو نديرو لها هكا، ها هي كتجمع. ها هو البنات الرشم اللي درت انا، نتوما كل واحد كي يبغي يديرو. هذا جا داك المقادير كلشي سلعم بيه، جاب لي بزاف، جوج تشابات من هادو اللي جاب لي. نديروها في الفران ما يكونش سخون بزاف، وملي غنديروها نقصو، ما نديروش الحراره بزاف، نديرو شويه طيب باش طيب لينا مزيان ما تحرقش. ها هي البنات بعد ما كملتها طيبتها وفنتها في السكر glacé، ها هي كي كتجي. كتجي هشيشه.